ونلتقي بالحلوين. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ جنة. يعني تفضل الان، يعني تفضل استاذ علاء وياي انت، تفضل، يعني تفضل، يعني هسه احنا شلونك؟ زينة. شنو اسمك؟ جنة. عاشت الاسامي والحلوة. وعليكم السلام. كافي ابداعك الله الخاطر الله، لو الله عنده خاطر يمك. شاهزنان. شاهزنان وجنة والحلوين هنا. شو اسمك يا أمورة؟ شموسة. شموسة. والبطل؟ هيوني. انت بتتكلم جد؟ مهيمن. عاشت الأسامي. عندنا هنا صديقاتي هيك نفسها وقفتنا الأولى. شعرفك مقتنع بروحك انت يعني بنفسك هيك، وجهك، اخلاقك. بحيلك يضحك نهارك يا وطن ويليلك، جرحك جرحنا وانت ابونا الغالي، شو تريد اطلب منا ونسوي لك، ما تطلب اللي تريده كيفك تدلل، انت وطننا نريدك انت وطننا. يلا شكرا، ما يخالف، غطوه غطوه غطوه، يلا ما يخالف ما يخالف، يلا.